عدنا. نحب نعمل تو، نحب ال score كي ناكل capsule score يتبدل. هنا نمشي للسكريبت نتاعي، نعمل هنا اول حاجه نعمل variable اسمها var mon texte deux points GUI text. هذا من بعد باش نقول له راهو ال variable هذا اللي نحكي عليها، هذيك الكلمه اللي انا صنعتها تو. كيفاه باش نعملها تو تشوف. نعمل هك mon texte point ال texte نتاعو، شنو المحتوى نتاعو، reçoit الكلمة هذه score deux points espace plus score point virgule. نعاود السكريبت اش باش يعمل تو. اولا يعمل variable script فارغ، variable script فيها score، قلت script variable score فيها zéro، غنسجل ولا غنسجل، و variable اللي فيها ال texte اللي باش يظهر لل joueur كي يدخل في objet، هذاك ال objet باش يقول راهو هذا اسمه mon objet ويتستي. اذا كان ال mon objet عنده بطاقة تعريف اللي اسمها كابسول، باش يزيدني في ال score، باش يكتب لي score في ال console اللي زايد نجم نحيوها تو، باش يفسخ ال objet هذاك باش تتفسخ ال capsule، وال texte اللي يظهر لل joueur باش يولي فيه هاك score reçoit score plus الكلمة score plus ال numéro اللي وصلنا له تو. باهي، هذايا كان باش نجربها ماهيش باش تخدم. علاه؟ خاطر في ال JavaScript عندي لهنا هذايا ال chaîne de caractères وهذايا entier، ما تنجمش تلصقهم tout simplement هاك، لازم تعمل هاك score point fonction اسمها to string باش يكونفرتيها. هذايا score اللي مثال وصلت 3 entier entre 3، يردها chaîne de caractères ويلصقهم في بعضهم، هكا تخدم normalement. نعاود نتستي، score عندي zéro الفوق، كي نمس كابسول هذايا normalement يولي un، ما ولاش un. عليه؟ خاطر ما قلنالوش راه ال texte هذايا هو اللي نحكيو عليه في ال script. Donc ننزل على ال personnage نتاعي first person controller، شوفوا لهنا في السكريبت ولا عندي onglet واحدة جديدة، option جديدة نسمى mon texte ومكتوبة none. Mon texte معناتها شكون؟ حتى واحد مكتوب لهنا. Donc نهزلو لهنا من ال scène نتاعي mon texte اللي هو هذا، نهزو لل variable هذا. كي نتستي normalement باش تخدم تو. نمس sphère هذا و score يولي score 1 score 2 score 3، ça va. هذايا c'est كيفاه تاكل الكبسول وكذا. باهي، قبل ما نتعديو للكرتوش، ما يساعدنيش انا نبدا في مثال في jeu كل كعبه فلوس في سوبر ماريو نعملها هكا dupliquer و position وحدها و dupliquer و position وحدها. باهي، نقولوا انا وسعت بالي وخدمت انا هكا، نحب تواك كل الفلوس نحب نردهم روج مثال، نبدلهم لونهم. رسيت لي ندور على ال jeu كاملة كل كعبة فلوس وحدها نبدا نلون فيها، ولا كل الفلوس نحب هكا نكبرهم. رسيت لي كل واحدة ندور عليها وحدها. Donc عندنا في ال Unity عندنا حاجة اسمها ال prefab، باش نفسخ نحط sphère واحدة عندي، نمشي لل assets في ال projet نتاعي، نعمل create folder، juste نعمل dossier اسمه prefab. Prefab bon كيما تقول اسمها كلمة préférable ولا حاجة هكا، حاجة اللي باش نستعملها برشا. نحل dossier نعمل create new prefab. Prefab معناتها حاجة باش نستعملها برشا مرات، donc نصنع منها موديل اللي هو اللي حاشي بيه الكعبة فلوس اللي فيها سكريبت نتاعها وفيها ال tag نتاعها وفيها ال couleur وفيها كل شيء، وين ما نستحقها نعيط لها من فمك. Donc شنو نسميها؟ نسميها برا فلوس ميزالش، نسميها في كعبة فلوس. ال prefab نتاعي فارغ، donc لونه ابيض لهنا. وكالعاده l'unité 4 يافيشي لك لهنا في fenêtre صغيره، في l'unité 3 يافيشيها لك لهنا. donc نهز ال sphère نتاعي ونحطها في ال prefab، ولا عندي ال prefab هذا وريت sphère زاد لونها الكلمة بالازرق مكتوب. فسخ لهنا، تو نجم نجوتي الفلوس كيما نحب. حط الفلوس لهنا، حط الفلوس لهنا، وحط كعبة فلوس لهنا. به باش نقص ونزيد نسجل مرة أخرى.